طيب استخدامات بقى الصوت بقى بنستخدمها في ايه؟ قال لي في تعيين سرعة الصوت في الهواء. عن طريق ايه بعين سرعة الصوت في الهواء ازاي؟ قال لي عن طريق القانون ده، اللي هو ايه القانون؟ سرعة الصوت بتساوي ضعف المسافة بين مصدر الصوت والسطح العاكس. ضعف المسافة يعني 2 ف على متوسط زمن ايه صدى الصوت. يبقى العين بتساوي 2 ف على الزين. طيب نيجي كده مسألة اهي، مسألة ما فيهاش اي حاجة. ها هو انا مش هبص للحل. وقفت فتاة على شاطئ الجزيرة واصدرت صوتا، سمعت صداه بعد 3 ثواني. احسب المسافة بين الشاطئ والهضبة اذا كانت سرعة الصوت في الهواء بتساوي كذا. طيب هقول له ان انا عارفة ان العين بتساوي ايه؟ 2 ف على الزين. انا مش عايزة العين، انا عندي العين وعندي الزال، بس انا عايزة مين؟ الف. طيب انا لما بلاقي القانون كده بعمل ايه؟ بضرب ده في ده، بعمل يعني بقسم ده على واحد كده، اضرب ده في ده وده في ده. طيب يبقى الف بتساوي ايه؟ ده في ده على ده، اللي هي العين في الف على العين في الزال، معلش سوري، على ايه؟ على الاتنين. العين بكام؟ قال لي العين ب330. ها في الزال بكام؟ في 3 على الاتنين. اشوفها طلعت كام معايا. طلعت 495 ايه متر، عشان دي مسافة. طيب يبقى صدى الصوت استخدامه ان انا بعين سرعة الصوت في الهواء. طيب مش عايزة الصوت، عايزة احسب المسافة. زي ما قلت لك كده، حسبت المسافة ازاي؟ عايزة تشوف هي على بعد قد ايه. هي على بعد قد ايه؟ طيب ما بين الشاطئ وما بين الهضبة عرفت ازاي؟ عرفت عن طريق المسافة، وهي عارفة سرعة الصوت في المنطقة دي بكذا، حسبتها قالت المسافة اللي ما بيني وما بين الشاطئ طلعت كام؟ 395 متر. 495 متر. يعني معنى ذلك ايه؟ معنى ذلك اقدر احسب كمان ايه المسافة، او اعين سرعة الصوت. طيب قال لي طيب بستخدمها في ايه كمان؟ في تركيز الصوت. ايه ظاهرة تركيز الصوت ده؟ قال لي عندما ينعكس الصوت على سطح مقعر. مقعر يعني بلاقيه كده، ده كده المقعر. مقعر يعني ايه؟ مش مستقيم كده، لا مقعر. طيب ايه اللي بيحصل؟ الموجات لما بينعكس الصوت على سطح مقعر، الموجات الصوتية بتتجمع في نقطة. النقطة دي اسمها بؤرة السطح. النقطة دي اسمها بؤرة السطح. بيؤدي لايه؟ بيؤدي لتقوية الصوت، يعني بتقوي الصوت. طيب الظاهرة دي بيستخدموها في ايه؟ قال لي بتستخدم في هندسة الصوتيات المعمارية. يعني ايه بيستخدموها؟ اللي هم بتوع الهندسة بتاعت الصوتيات المعمارية عشان يزودوا دور العبادة. دور العبادة زي المساجد، زي الكنائس. طيب والقاعات الكبرى، قبة المسجد، قبة المسجد، قبة المسجد الأقصى، خد بالك كده هتلاقي فيها ايه؟ مقعر من فوق. طيب تزويد دور العبادة والقاعات الكبرى بأسقف وجدران ايه؟ مقعرة. طيب علل ليه لما بتزور دور العبادة فإن جدرانها والأسقف بتكون مقعرة؟ عشان بيتركز الصوت في نقط معينة بزيادة وضوح ايه؟ زيادة وضوح الصوت وتقوية الصوت. طيب ثعلب الفنك يتميز بقدرة سمعية عالية. بيسمع عنده قدرة ان هو يسمع ايه؟ يسمع بوضوح قوي. ليه؟ لان سيوان الاذن بتاعته مقعرة. سيوان الاذن يعني ايه؟ يعني السطح بتاع الاذن اللي بره ده. السطح بتاع الاذن اللي بره ده، يعني مثلا اهو لو هو كده هتلاقي بقى دي الحتة دي عاملة كده، الاذن بتاعته كده. طيب ليه؟ قال لي لأن له صوان أذن مقعر وكبير لتقوية الصوت الذي يسمعه ايه؟ الثعلب. يبقى ليه قدرة ان هو بيسمع بصوت عالي. يسمع معلش، ليه قدرة ليه قدرة سمعية عالية لأن له صوان أذن مقعر وكبير بيقوي لتقوية الصوت الذي يسمعه ايه؟ الثعلب. نيجي هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي رقم 3، تقدير أعماق البحار ومناطق تجمع أسراب الأسماك. بيستخدموهم
السفن بتاعت الملاحة، عشان تحدد مثلا العمق بتاع البحر ده قد ايه، او تشوف مثلا هنا في اسماك ولا لا، في اسراب اسماك متجمعة ولا لا. بتعمل ايه؟ تحت في السفينة من تحت بيبقى فيه متركب جهازين. الجهازين ده جهاز سونار بيصدر موجات فوق سمعية، جهاز سونار بيصدر موجات فوق سمعية، وجهاز هيدروفون ده بيستقبل الموجات المنعكسة بعد ارتدادها ايه من قاع البحر او سرب الاسماك. طيب لما بيصدر الموجات ويستقبل الموجات المنعكسة بيعرفوا يحددوا العمق قد ايه، ولو طبعا ويحددوا مثلا ان كان هنا في سرب اسماك ولا لا. طيب عن طريق بقى قانون ايه حساب العمق اهو، اللي هو بتساوي سرعة الموجات في زمن الصدى على الاتنين، السرعة في الزمن على الاتنين. لو اخدت بالك هو نفس القانون بتاع اللي احنا واخدينه، بس التاني كانت المسافة، وكان هنا السرعة بتاعت سرعة الصوت، وكان هنا الزمن. يعني هياها، عشان ما تفكرش انت بتحفظ قانونين، هو قانون واحد، الفه بيساوي عين في زين على الاتنين. طيب ارسلت نحلهم مع بعض دي، ثواني اهو. أرسلت موجة فوق سمعية من سفينة اصطدمت بقاع البحر وارتدت بعد 1/10 ثانية. احسب عمق البحر علما بأن سرعة الموجات فوق في الماء كذا. اهو اقول له القانون اللي لسه حافظاه، الفه بيساوي عين في زين على الاتنين. العين بكام؟ ب1490، في الزين بكام؟ ب1/10 على كام؟ على الاتنين. اقدر ان انا اجيبها، اقدر ان انا اجيبها، ما فيهاش اي حاجه. وطبعا لازم نكتب ايه؟ لازم نكتب الوحده متر. طيب قال لي بنستخدمها في ايه كمان؟ بصي بقى استخدامات الصوت ليها استخدامات كتير كمان. قال لي بنستخدمها في عيوب الصناعه. مهمه في ايه؟ قال لي عشان اكشف عن الشروخ في بعض الاجزاء المعدنيه طبعا، والحاجات دي مهمه زي ايه؟ زي انابيب الغاز الطبيعي او اجزاء في المفاعلات النووية. الحاجات دي لو فيها شروخ ولا فيها عيوب ممكن تؤدي لاضرار كبيرة. طيب فبيكشفوا عن الشروخ دي عن طريق ايه؟ عن طريق صدى الصوت. ايه ازاي؟ قال لي كمان الكشف عن الشروخ والثقوب والفقاعات الهوائية والمناطق التي لم يكتمل لحمها. طب ازاي؟ قال لي عن طريق امرار موجات فوق سمعية على المادة المراد فحصها واستقبال الموجات المنعكسة. بعد كده بيحسبوا شدة أو سعة الاهتزازة بتاعت الموجة المنعكسة. لو وجدوا اختلاف فيدل على وجود ايه؟ عيب في صناعتها. هما بيبقوا عارفين الشدة بتاعت الموجات المنعكسة دي، لو اختلفت يبقى ده في عيب في صناعته. يبقى تاني يكشف عن العيوب الصناعة ازاي؟ بيمرر موجات فوق سمعية على المادة المراد فحصها ويستقبل الموجات دي، يحسب شدة أو سعة الاهتزازة بتاعت الموجات المنعكسة. لو لقى اختلاف يبقى يدل على وجود ايه؟ عيب في صناعتها. طيب الفحوصات الطبية برضو بنستخدمها في الفحوصات الطبية. ايه ازاي؟ قال لي بنستخدم الموجات فوق السمعية في تحديد نوع جنس الجنين، بنشوف النوع جنس الجنين ايه وحالته الصحية، بنشوف الحالة بتاعته الصحية كويسة ولا لا، اعتمادا على ايه؟ على اختلاف اجزاء الجسم المختلفة في قدرتها على عكس الموجات الفوق سمعية. طيب نيجي هنا، بعض الحيوانات بتستفيد من ظاهرة الصدى زي مين؟ زي الخفاش وزي الدولفين. ازاي؟ قال لي الخفاش بيكون بإرسال موجات فوق سمعية. الموجات الفوق سمعية دي اللي عنده من 50 ل 100 كيلو هرتز، ماشي، بيستقبلها بعد انعكاسها ويقدر يحدد ساعتها ان كان في فريسة هنا ولا لا. طيب الدولفين بيتجنب برضو العوائق التي تعترض طريقه. ازاي؟ قال لي عن طريق برضو ارسال موجات فوق سمعية واستقبالها بعد انعكاسها، يقدر يقول هنا في عائق ولا لا. طيب قال لي علل وضع قطع من الموكيت او المطاط تحت الغسالة التي تهتز عند طرد الماء، لان
يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي عندي غسالة بتعمل صوت، عشان ما تعملش صوت حط حتة موكيتا او حتة من المطاط تحتيها. طيب ايه اللي بيحصل؟ قال لي مش هتسمع للصوت اللي بيطرد الماء، العصارة يعني. مش هتلاقي ايه الغسالة بتهتز بصوت جامد وعاملة صوت. ليه؟ قال لي اصل هي بتمتص الاصوات المزعجة. تقدر تمتص الموكيتا دي بتقدر تمتص الاصوات المزعجة الناشئة من ايه؟ من اهتزازها، بدل ما تعمل انعكاس ليها. طيب نيجي هنا، لسه كنت قايلاه احسب زاوية السقوط. لو هنا عطيك دي، اقول له العمود المقاومة هما بين السطح العاكس، ده السطح العاكس، وما بين العمود المقاوم دي كلها 90 درجة. طيب دي 40، يبقى دي كام؟ يقول له 90 ناقص 40 يدينا كام؟ 50 درجة. فيها مشكلة كده؟ هو طبعا عايز زاوية السقوط، هقول له دي 50 درجة. طيب واقول له زاوية السقوط تساوي زاوية الانعكاس تساوي ايه؟ 50 درجة. تمام كده. يلا حلوا بقى الأسئلة بتاعت كتاب المدرسة، لو في حاجة وقفت معاكم قولولي. السلام عليكم.